يلا rolling، بعد المايك عن تمام. يلا. تفضل. معكم اليوم من بلجيكا، من كواليس العمل الجديد للفنان مهند محسن، عفتني وسافرت. فنان شلونك؟ مرحبا، شلونك؟ مرحبا بكم. طبعا عمل جديد، كلمات والحان المبدع علي البلام، ومن توزيع المبدع حب الراوي. وطبعا اول تعامل يكون مع علي، واول تعامل يكون مع المخرج المبدع علي الماجد، وهاي تجربه ان شاء الله راح تثمر في تجارب اخرى. وهذا العمل اتصور في بلجيكا، وفي تقنيات حديثه، وطبعا ايضا شاركونا من المانيا من معدات الرافد، ومشكورين وما قصروا، واهلا وسهلا بكم. حبيبي، ان شاء الله ننتظر العمل الجديد ايش وقت؟ ان شاء الله يعني بنكمل هذا العمل، عندنا عمل الان قيد التسجيل، بس يكمل ان شاء الله على طول نصوره ورا هاي الاغنية ان شاء الله. ان شاء الله. شكرا لك المبدع مهند محسن. تحياتي لك، تحياتي.